اذا نكملوا ان شاء الله في هذا الفيديو على الكور. نعملوا واحد الريزومي، واحد 3 د المفاهيم مهمه، وساعه نعملوا التطبيق. نكملوا على التي دي، نعملوا التطبيق ديالهم في واحد التمرين د التي دي. دونك غنشوفوا ان شاء الله هنايا شنو هو لو رونجي ياك. نشوفوا البلان ريتيكولير، نشوفوا شنو هو ان بلان ريتيكولير، شنو هي une famille des plans réticulaires. Donc آخر حاجة نشوفو هي la distance interréticulaire. Donc la distance interréticulaire. Donc نبداو. شنو هو لو رونجي؟ Donc le rangé est un droit est une droit qui passe par 2 points du réseau. هما الإحداثيات ديالهم N P et M بريم N بريم P بريم ياك. وهاد الإحداثيات بين قوسين، هاد M N P et M بريم N بريم P بريم يعني يقدروا يكونوا بوزيتيف. Ils peuvent être positifs ou là négatifs ou là nul، يعني موجود أو لا نول. دونك شنو هو الغونجي؟ قلنا هو واحد المستقيم كيمر من جوج النقط اللي الإحداثيات ديالهم هما ام ان بي و ان بريم بي بريم في الغيزو. شوف هنا هضرنا على غيزو، يعني هضرنا على بوين. هنا لي بوين هما لي نود. ما قلنا حتى قلنا الغيزو كريستالين في هاد لي بوين اللي هما لي نود كيكونوا دي موتيف. ما علينا نشوفوا اكزومبل باش نفهموا. ناخذ غير 3 لي زاريت ديال واحد الكوب، واحد الماي بريميتيف. دونك ندي باش يبان لنا مزيان وصافي. ندي لا غيت هنا اكس y z هذا
دونك تخيل هذه الكمالة ديال الكوب ديالنا. دونك قلنا لورانجي هو واحد الدروا كيدوز من جوج النقط ديال الغيزو ياك. دونك هاد جوج النقط غنعمل هادي الاحداثيات ديالها واحد واحد زيرو ان ان زيرو مكتبهاش واحد واحد زيرو، و هادي زيرو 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 اللي هي اصل المعلم. دونك هذا الدروا اللي دايز من هنا الدروا هذا الغونجي واحد. دابا غندي هاد البوان هادي الاحداثيات ديالها واحد زيرو واحد واحد زيرو واحد مع هادي الاحداثيات ديالها زيرو واحد واحد. دونك في اكس زيرو ايكغيك واحد زد واحد. دونك هذا ار جوج، هذا غونجي ار جوج. واحد الملاحظة كنت شارت ليلة يعني في واحد الفيديو قبل، بعض المرات كيقولك لو غونجي كيجي هدا في التمرين كيقولك لو غونجي واحد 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 ياك. قلنا هذا الاحداثيات بواحد البوان الغونجي دغوا يعني الدغوا خصو يدوز يعني مستقيم باش نحددو مستقيم خصني جوج نقط على الاقل ياك. يعني هنايا ملي يعطي لك اش يقول لك الغونجي يعطي لك الاحداثيات بواحد البوان، الثانيه هي اوتوماتيكمون هي الاصل المعلم اللي هي زيرو زيرو زيرو. يعني الغونجي ديالك غيدوز من اصل المعلم و البوان الاحداثيات ديالها واحد واحد واحد. دونك هنايا في هذه الحاله هي هذا واحد واحد واحد، هادي واحد واحد واحد، وهذا زيرو. دونك هذا هو اخترو الغونجي الثالث. دونك هادشي اللي كاين في الغونجي. دابا دوزون بلون ريتيكولار. البلان ريتيكولار دونك كيف ما كنعرفوا باش نحددوا مستوى خصنا جوج مستقيما متقاطعا او ثلاثه نقط ولا نقطه مستقيم. المهم حنا هنا غنخدموا بجوج مستقيما متقاطعين. دونك عندي دو وهاد المستقيمين هما لي غونجي. عندي دو غونجي ام ان بي اي ام بريم ان بريم بي بريم ياك. كيعطيوني ان بلون اللي كنسميوه بلون ريتيكولار ياك. هنا كيف ما قلتلكم عملت غونجي وعطيت له غير احداثيات، عطيت غير النقطه الثانيه اوتوماتيكمون هي اصل المعلم. هنا كذلك نعطي واحد المثال اولا انايا
دونك غنشوفو الرونجي واحد واحد واحد، يعني نديو زيرو زيرو زيرو، وهنا الصراحة ما جاش مهبط هنايا، داك خصنا ندورو شوية هنا، ما علينا. و الرونجي هادي واحد زيرو واحد، هذا قلنا واحد واحد واحد، هذا واحد زيرو واحد. دونك هذا بلان ريتيكولير، بلان ريتيكولير. صافي داكشي اللي كاين. دابا نشوفو الفامي دي بلان ريتيكولير HKL. نشوفو فامي دي بلان ريتيكولير، فامي دي بلان ريتيكولير HKL. دونك نعملو ديفينيسيون. الفامي دي بلان ريتيكولير، الريتيكولير هي سي l'ensemble des plans, l'ensemble des plans parallèles dans l'ensemble des plans parallèles et équidistance entre eux, et équidistance entre eux. Ou en équidistance entre eux. Donc on a la famille des plans réticulaires هي المجموعة ديال لي بلان لي باراليل بيناتهم، ياك، وكاينه واحد المسافة بيناتهم اللي هي متقايسة ثابتة. هذاك هي لا فامي دي بلان ريتيكولير، وهاد المسافة اللي كاينة بيناتهم هي دي اش كا ال، دي اش كا ال افيك اش كا ال هما لي انديس، سون les indices de Miller. السمية ديالهم les indices de Miller. دونك هذا الشيء اللي كاين. قلنا فامي دو بلان ريتيكولير هما لونسومبل دي بلان باراليل وصافي، و ايكويديستانس اللي بينات يعني بيناتهم، وهاد المسافة هذه هي دي اش كا ال، كترمزو لها دي اش كا ال. دابا نشوفو لا ديستانس انتر ريتيكولير دي اش كا ال. لا distance interréticulaire DHKM. دونك غنستعمل بواحد الرسم باش نفهمو الفكرة مزيان. هذا الصراحة يعني امايل، انا ديت غير هاد ثلاثة لي زاغيت ديالها، يعني هذا واحد الكوب، ياك، نتبعي هاد ثلاثة لي زاغيت ديالها باش يبان الشكل مزيان. ا بي هادي سي، ياك، هذا او. دونك نديه واحد البوان هنايا ا، هنا
هنايا واحد بوان بي وهنا واحد بوان غروند سي. دونك هذا البلان اش كا ال، بلان ريتيكولير اش كا ال ياك. دونك غنعمل لا بروجيكسيون ديال ديال او على هاد البلان هادي. هي بوان اش انا مثلا هنايا اسقاط عمودي، هي كاينه زاويه قائمه ما بين البلان وهذا المستقيم هذا. دونك هاد الديستونس هادي هي دي اش كا ال. دونك دي اش كا ال كتساوي لنا لا ديستونس او اش. غومارك واحد غومارك عندنا هنا، donc dans chaque famille des plans réticulaires, il existe un plan qui passe par l'origine, نعطيك علاقة دي اش كا ال. دي اش كا ال دي علاقة عامة صالحة كنخدمو فيها في اي سيستيم كريستالين كيف ما كان، كنحسبولو دي اش كا ال ديالو. ماشي فحال العام اللي فات كان عندنا مثلا الكيوبيك كنا كنعملو دي اش كا ال ديريكت. العلاقة كنطبقوها هي ا اس 3 على مبقيتش عاقل على العلاقة بالضبط صراحة. المهم كنا كنجبدو، كانت عندنا حالة خاصة وصافي. دابا لا، هذه دي اش كا ال يعني العلاقة بصفة عامة. ونشوفو الديمونستراسيون ديالها كاينة في التمرين 4 السيري د العام اللي فات. ما بغيتش نعملها دابا الصراحة، مش بلا ما نعاودوها نعاودوها في السيري. بلاش غنضيعو الوقت وصافي، قلت نخليها احسن السيري ونخدمو التمرين معاود. دونك بلوس ال ا فيكتوريال بي. دونك دي اش كا ال كتساوي الفوليوم دو لا مايل على الموديل د اش بي فيكتوريال سي بلوس كا سي فيكتوريال ا بلوس ال ا فيكتوريال بي. باش تحفظوها تجيلكم سهله الحفاظه. عندك الباص هي ا بي سي ياك، عندنا ا موراها بي، عندنا الفيكتور السي. غنبدا من هنا، هادي فيكتوريال هادي وهادي فيكتوريال هادي وانا راجع هنا. دونك هادي فيكتوريال هادي كتعطيني هادي، وهادي فيكتوريال هادي عطاتيني هادي، وهي ماشا. والعكس العكس عاود كنقلب وصافي الا كانت السين موان. دونك غنبداو بي فيكتوريال سي كتعطيني ا ياك. فين وقفت؟ في السي. عفوا قلنا بي فيكتوريال سي موراها سي فيكتوريال ا موراها ا فيكتوريال بي صافي. يعني اش بي فيكتوريال سي بلس كا سي فيكتوريال ا بلس ال ا فيكتوريال بي. دونك قلنا هنايا dans chaque famille des plans réticulaires il existe un plan qui passe par l'origine. يعني في اي famille des plans réticulaires
ضروري خصو يكون واحد البلون كيدوزنا من لوريجين. انا نشوفو شي فامي دي بلون ريتيكولار. دونك ندي هنايا واحد الكوب، صراحه هادي كاينه في الكور الاستاذ، عنده انيماسيون 3 دي فيها واضحه مزيان بزاف. دونك هادو لي 3 فيكتور لي كي يحددوا لنا لا باز بريميتيف ديالنا. قلنا دونك شنو عندي لنا؟ هادي ا، هادي بي، هادي سي، ياك. نشوفو هاد البوين هادي مع هادي مع هادي، دي هادي هذا بلون، هذا بلون ريتيكولار، وهذا بلون ريتيكولار. قلنا بعادين على بعضهم. هاد المسافه اللي بين هذا البلون وهذا البلون هذه هي دي اش كا ال، وهذا البلون هذا البلون هذا هي دي اش كا ال. دونك هنايا غنبقاو ماشيين الى ما لا نهايه، ياك. بلون اون باراليل مع بلون اون باراليل مع بلون هي ماشا بواحد المسافه، يعني اون باراليل افيك ان ديستونس، يعني المسافه اللي بيناتهم تقيس، اللي هي دي اش كا ال، ياك. وقلنا اذا مشينا في هذا الاتجاه ما لا نهايه، اتجاه اخر دونك هذا اللي مور هذا دايز باغ لوريجين، ياك. عاود هنا بيناتهم دي اش كا ال، دي اش كا ال هي ماشا. دونك هذه فامي. اذا بغينا واحد الفامي اخرى، غنمشي ندي من هذا البلون هذا لهذا البلون هذا، هنا غتعطيني واحد دي اش كا ال اخرى اللي هي غتساوي جوج دي اش كا ال ديال البلون ديال الفامي ريتيكولار الاولانيه اللي كانت كتمشي على هذه، غير من هذه لهذه. دونك هنا من هنا لهنا عندي واحد دي اش كا ال اخرى، عاود غنقفي على واحد هنايا وهي ماشا. دونك ما عاود هنايا كاين اللي من هنا ضروري غندبر عاود واحد اللي مور هذا كيدوز من لوريجين. صافي هذه هي الفامي دو بلون ريتيكولار. هذا هو يعني المفهوم ديالها و صافي هادشي اللي كاين. قلنا الديمونستراسيون ديال هادي دي اش كا ال غنشوفوها في التمرين 4 الجاي ان شاء الله.